في يوم الراجل ده كان بيشرب كينز ماونتن ديو، اتفاجئ بطعم فظيع في بقه ملوش اي علاقه بطعم المشروب. ولما رونالدو بول بص جوه الكينز اتصدم لما لقى جسم غامق وكبير عايم جواه، واتضح انه كان فقر كامل جوه المشروب. رونالدو اشمئز بشكل رهيب وكان هيرجع، وبعد كام دقيقه بدا يحس انه تعبان جدا، او زي ما هو قال بسبب الوجع والمعاناه اللي حس بيهم. قرر يرفع قضيه على شركه ماونتن ديو وراح المحكمه وشايل الفقر نفسه، ومعاه تقارير طبيه وشهود بياكدوا مرضه. في الاول رونالدو وفريقه كانوا متفائلين جدا، هيكسبوا ملايين من التعويضات، لكن الشركه لعبتها صح. جابوا دكتور بيطري شهد ان لو الفقر فعلا وقع في الكنز كان هيتحل تماما خلال 30 يوم بسبب الحمضيه العاليه في المشروب. وطلعت الكنز اللي شربها رونالدو كانت متعبيه منذ 74 يوما قبل ما يشرب، يعني كان مستحيل الفقر يكون لسه موجود سليم بالشكل ده. يعني ببساطه اثبتوا ان رونالدو هو اللي حط الفقر بنفسه. ورغم ان الشركه كسبت القضيه رسميا، الدوشه الاعلاميه اللي حصلت حوالين القضيه خلت الناس تبقى اكثر وعيا بمدى الحمضيه اللي في المشروب، وده ادى ان مبيعاتهم نزلت بعد كده.